وش وضع هواوي والتحديثات على الأجهزة اللي موجودة عندنا؟ وأيضا مبروك لأبل 2 تريليون. وش الأشياء اللي مؤخرا دعمت النمو المالي حقهم؟ وبالتأكيد نتكلم عن وحش قادم برضو من شركة كلنا نعرف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار أول بأول في التقنية والعلوم. أبدأها أول شيء مع شاومي اللي كشفت عن أول شاشة شفافة فعليا للمستخدمين مع شاشات الأوليد من شاومي. الشاشة هذه حتكون شفافة من ناحية أنه فعليا إذا هي مطفية أنت شايف قطعة بلاستيك شفافة موجودة أمامك، ولو شغلت هذه الشاشة بتلاقيها زي أي شاشة عادية. طبعا إمكانية الشاشات الشفافة موجودة من قبل وهي قاعدة تتطور من كثير من شركات، ولكن منتج نهائي للمستخدمين بهذه التقنية ما كان موجود. هذا الشيء اللي أعلنت عنه شاومي. أيضا شاومي اختارت الأوليد بدل ال LCD، كل الاثنين ممكن فيهم تقنية الشاشات الشفافة حسب التقارير. أيضا الشاشة حتتخبى كل التقنيات والسماعات والأجهزة والشرائح في نفس القاعدة الأساسية حقتها. أما نفس اللوحة الشفافة الحين الزجاجية هذه حتكون الشاشة. وما أدري هل تقبلوا فكرة شاشات شفافة يا جماعة؟ المنافسة ما بين صناع فورتنايت وأيضا شركة أبل قاعدة تأخذ زوايا جديدة، لأنه أبل قاعدة تحاول تريض وتيض نفس الجمهور بأنهم يوقفوا بصفها، بحكم أنه القوانين حقت المتجر والأشياء اللي اشتغلت عليها أبل لسنوات وسنوات من حق المطورين فيهم نسب فيها، وأيضا من حق المنصة وشهرتها وحوكمتها السياسية أنها يكون لها نسبة جيدة من نفس الأرباح. وبالتالي يمكن الناس يغيروا كفة المعادلة ما بين نفس أبل وإيبك جيمز أصحاب فورتنايت. إيبك جيمز وفي بعض التغريدات كانوا يتكلموا على الموضوع. لو شفتوا بعض الردود اللي موجودة على الموضوع هتلاحظوا أنه مو كل الناس يشاركوا الفكر أنه نعم أبل وجوجل عمالقة ولازم واحد يوقف ضدهم. كان في نسبة جيدة من المطورين وأيضا من أصحاب الآراء قاعدين يتكلموا أنه لا، من حق المنصة أنها تسوي حوكمة جدا قوية، وأيضا من أنهم يقننوا مسألة الشراء خارج المتجر، وهم واقفين 100% مع أبل وجوجل ضد إيبك جيمز صاحبة فورتنايت. فما زال الموضوع قاعد يكبر، وإن شاء الله بجيب لكم التحديثات دائما أول بأول. فهالموضوع 19 أغسطس كان التاريخ اللي رجعت ودخلت أبل فيه التاريخ بقيمتها المالية اللي وصلت ل 2 تريليون دولار. آخر مرة صار معاهم تريليون كان في 2 أغسطس عام 2018 لما وصلوا لهذه القيمة السوقية، ومع هذا الإنجاز كان شيء جدا كبير لأبل. آخر فترة آخر 6 أشهر أثبتت الخدمات الإلكترونية جدارتها بأنها جانب ضخم من جلب الأرباح للشركات. فلما أبل أيضا مؤخرا أعلنت أرباح الربع الثاني لسنتهم المالية، واللي يشمل آخر كم شهر كان في حجر منزلي جدا كبير، أثبتوا أنه خدمات الديجيتال الخدمات الرقمية حقتهم من أبل ميوزك والأبل تي في وغيرها من الأشياء كان لها نصيب الأسد في الأرباح، وفي جني كثير من السعادة المستثمرين. فنقدر نعرف انه نعم 2 تريليون دولار والموضوع حيكبر اكثر واكثر. يعني معليش شوف هذا المخطط اللي موجود قدامكم، شوفوا نمو الشركه الى ما وصلوا تريليون. طيب من تريليون الى 2 تريليون ما كملوا سنتين وكم يوم. ليش؟ في شيء يبين لكم انه التقنيه هي الاقتصاد القادم. عندكم الهند والولايات المتحدة الأمريكية. في الولايات المتحدة الأمريكية أبل تستحوذ بأحد أجهزتها على حوالي 16% من السوق، وهذا جهاز الآيفون 11. أما لو رحنا للهند فأول 5 مراكز في السوق الهندي رايحة لشركة شاومي وسلسلة ريدمي. تخيلوا شوفوا الانتشار اللي موجود للشاومي في الهند، فمو موجود لا أجهزة من أبل ولا من سامسونج في هذه أو في السوق الهندي. أما لو رجعنا للسوق الأمريكي فأيضا تواجد سامسونج مع التوب 5 في السوق الأمريكي موجود على سلسلة ال A10 وال A20، ما هي بالبريميوم، ما هي بالأجهزة الأساسية. فهنا نقدر نعرف أيضا قوة أبل في الولايات المتحدة الأمريكية، هم جزء من اقتصادهم وأيضا قوة جدا كبيرة موجودين هناك. لما نعرف أن الآيفون 11 واحد من آخر الآيفونات قدر يوصل لنسبة 16%، إذا الخدمات حقت ما بعد البيع وخدمات البيع والتحفيز اللي يصير للأشخاص اللي ودهم يمتلكوا جوال جديد بحيث أنه يصير الآيفون 11 أحد الخيارات الأنسب لهم، هذا الأمر قاعد يخلي الشركة تربح بشكل جدا كبير وتستحوذ على السوق، وكل ما الأمر قاعد يكبر ويكبر. وأجي لكم في الأخبار لاحقا أيضا مع الصعوبات اللي أكثر قاعدة تواجهها هواوي في الصين بسبة أمريكا، لأنهم خايفين على اقتصادهم الرقمي التقني. وتسريب جديد يبين لنا القدرة الكبيرة اللي بتيجي مع معالج ال A14 مع سلسلة الآيفون 12.
كل سنة أبل تطلق معالج جديد مع آيفوناتها لآخر كم سنة. فأي 13 كان معالج عام 2019، أي 14 بايونيك المتوقع يكون هو المعالج لهذه السنة، ومن التسريب بيان أنه نعم هذا هو المعالج، ولكن القوة في الأداء والفرق ما بينه وما بين الجيل اللي قبل يتعدى 30% في السي بي يو، يتعدى 40% في جي بي يو في نفس الوحدة المعالجة الرسومية. فنتكلم على قدرة قوية في هذا المعالج اللي يمكن يكون هو الخيار الممتاز لأجهزة وجيل كبير قادم من الأجهزة. وكل سنة يكون في وتيرة إطلاق لأجهزة أبل. وأيضا بحكم أنه أبل تتحكم في مسألة البيع وما البيع في الأسواق الرسمية المعتمدة، وأيضا في التخفيضات، نكتشف أنه في المملكة العربية السعودية في حاجتين قاعدة تصير، وهذه توقعاتي 100%. قاعد يصير تخفيضات جدا كبيرة على الايفونات، وهذا الامر حيستمر اكثر واكثر واكثر في هذه الفترة، وعلى ايفونات 11 وما قبلها من اجهزة. شيء طبيعي عشان يبيعوا قبل ما تجي الاجهزة الجديدة، وعشان نفس التجار بيتركوا مساحات جيدة للجديد، السلسلة الجديدة من ابل. ولكن ايضا بعض المنتجات زي الايباد اير، وبرضه لو تكلمنا عن الايربودز، قاعدة تحصل على تخفيضات غير مسبوقة عندنا هنا في المملكة العربية السعودية، وايضا بعض الاسواق الرسمية اللي فيها منتجات ابل. فيمكن مع المؤتمر القادم ايضا نلاقي تحديث جديد لهذه المنتجات. من هنا لسبتمبر لوقت المؤتمر اللي هو بحكم التوقع اللي احنا فيه، المفروض تشوفوا تخفيضات قاعدة تصير من مختلف البائعين وعلى أجهزة محددة، كلها من الأشياء الماضية اللي موجودة. أحيانا الجيل الجديد اللي يتم إطلاقه يكون تبعات للمنتجات اللي صار عليها تخفيضات، وهذا الأمر قاعد ينطبق أكثر من سنة لو لاحظتوا معي. تصميم الآيفون 4 هو التصميم الغالب على الأجهزة القادمة من شركة أبل، وأيضا تسريب لنفس صور الكيسات الأغلفة والأغطية حقت الأجهزة القادمة من أبل بين لنا تأكيد لهذا الأمر. فالتصميم جدا رايق، وأيضا نتكلم عن الحواف الحادة، شيء مرة حلو إنه يرجع هذا التصميم، ومعاه للأسف حيكون في موجة ضخمة من الناس اللي بيرجعوا للريتلو ستايل اللي موجود مع الآيفون 12 ويستغنوا عن آيفوناتهم. شيء اللي زعل هنا إنه لو كان آيفوناتهم جدا جديدة، الآيفون 11 ونفس السلسلة حقت الآيفون 11، ويغيروا بدون ما يكون اصلا في حوافز التغيير زي تخفيضات واستبدال وغيرها من الخدمات اللي يمكن عندنا في المملكه ما وصلت كثير منها الى الحين. فالله يعين وييسر يا رب العالمين. يظل المؤتمر متوقع يكون في شهر سبتمبر، ولكن اطلاق الاجهزه حيكون على دفعتين. اجهزه الايفون 12 والايفون 12 ماكس بتطلق اول شيء الايفون 12 برو، الايفون 12 برو ماكس هذا اللي متوقع انه يطلق في شهر اكتوبر، والله يستر يصير عندنا في منطقتنا في نوفمبر. ننتقل الحين لهواوي والعملاق اللي برضه قاعد يرجع بقدرات جدا عاليه. فمعالج الكيرن 9000 أو 1000 اسمه حسب بعض التسريبات بيجيب قدرات جدا ممتازة، ولكن مع هذه القدرات تحدي ضخم للشركة الصينية، بحكم أنه الميت 40 برو يمكن يكون آخر جوال في معالج الكيرن بسبة ضغوطات الموردين. وأمريكا زودت اللائحة حقت الموردين الممنوعين من التعامل مع هواوي لأكثر من 30 فرد أو شركة أو جهة جديدة، مما يعني أن هواوي حيكون صعب عليها الاستمرار في الاستثمار الضخم في المعالجات، وأيضا في منظومة البناء عندهم في الولايات المتحدة الأمريكية لأجهزة الشركة. وهنا نجي لشيء ثاني. طيب المهلة انتهت، آخر تمديد للمهلة بلا صح انتهى على تحديثات جوجل. ما في أي خبر من جوجل ولا في أي خبر من الحكومة الأمريكية، ولكن هواوي حسب الردود اللي قاعدة تعطيها في تويتر لبعض اللي يسألوا يقولوا إحنا مستمرين في تحديثاتنا، وأي أجهزة أصدرت في السوق حتى النوفا 5T الأخير حيكون حاصل على التحديثات أول بأول، وإحنا ملتزمين بهذا الأمر. وعلى نفس الوتر الولايات المتحدة الأمريكية ولا أي جهة رسمية هناك أكدوا هل بيكون في تحديثات، هل في تمديد، هل في ليونة في الأمر الأمام ولا لا. وملاحظين تيك توك والصعوبات اللي قاعد يواجهها، نفس التطبيق والشركة الأساسية بايت دانس على أساس أنهم يبيعوا أعمالهم في الولايات المتحدة الأمريكية لشركة ثانية، ومنها أمورهم تصير أفضل وأحسن للطريق الأمام. ولكن هالأمر للحين ما احنا عارفين هل بيصير أو لا. تيك توك صيني يواجه مشاكل، هواوي وتقنياتها المختلفة قاعدة تواجه مشاكل، أي شيء قاعد يجي من الصين يواجه ويحاول ينافس التقنيات الولايات المتحدة الأمريكية قاعد يواجه مشاكل بشكل جدا كبير. نتمنى إنه هذا الأمر ما يستمر، وأيضا أتمنى إن الحلول تكون جدا قريبة إن شاء الله يا رب العالمين. ويكند سعيد لكم ولنا يا رب العالمين، أشوفكم على ألف خير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. فيديو الكثير منكم استناه، أشتري النوت 20 ألترا أو ما أشتري النوت 20 ألترا، أسباب لعدم الشراء وأسباب للشراء، يمديكم تروحوا تشوفوا الفيديو الحين. أشوفكم على خير.